صاحبك. لا، هو مو صاحبي، لا، هو يعني ما ننكر، يعني ميسي يعني اسم زين، بس هي بعد هي المشكلة انه هو بدا ببرشلونه. لو بادي بغير نادي. زين. منو افضل، هو لو كريستيانو؟ شوف، كموهبه يعني ما ننكر، يعني ميسي طراز اول وايضا كريستيانو، بس شلون نقول الفنانين كل فنان له ميزة خاصة. فايضا يعني هو وكريستيانو لهم ميزة خاصه، ولهذا السبب يعني شوف على مدى 15 سنة ما ممكن على التاريخ كله ما صارت يعني منافسه بين لاعبين قد ما صارت بين ميسي وكريستيانو. نعم. مو تمام؟ فهذا ندل على انه اثنينهم عندهم مميزات خاصة بيهم مختلفة. اكيد. منو ميسي الفن العراقي؟ هسه احنا شلون ترجع عليك اليوم؟ شوف، خلينا نحكيها بامانه وهي مو انحياز. شوف، محمد قاسم فنان، يعني بحكم هاي السنوات اللي يعني سويه واشتغلنا سويه واعرفه حق المعرفه، يمكن الوسط يعني ما يعرفونه او ما اخذ فرصة، خلينا نقول بمجال شامل. محمد قاسم احنا كل الناس تعرفه فنان كوميدي. بس محمد قاسم فنان شامل، يقدم لك المشهد اللي يعني تراجيدي الحزين اللي يخلي دمعتك تنزل، وبعدها بدقيقة يخليك تضحك. وهاي اليوم صارت نادر تشاهدها عند فنان. يعني محمد قاسم ميسي الفن العراقي؟ وانا احكيها مو كتحيز. كشيء ملموس، وعندنا كثير طبعا مشاهد تقدمت مو كوميدية وخذت صدى يعني جدا واسع. قالوا يعني احنا تفاجئنا انه محمد قاسم قدم هذا الشيء، بچانا وضحكنا بنفس الوقت. زين.